سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ دابا انا مسافرة شاده الطريق، انا بديت كنسوق ولكن راه ما كنفوت ال troisième. البنات بغيت نزعم نسوق، كتكون واحد المتعة كبيرة في السوقان. اللي شاده ال permis غير تزعم وتسوق، ما ديرش بحالي تخليه تحطه وتخليه. واللي درتها في السفر هانتوما معايا، ما مشيت نديكم معايا. صافي بارك موعد، صافي موعد. وصلنا للبلاد لقينا الدار حالتها مع كانت غير مسدودة. دابا حنا كنسيقوا فيها وغسلت الشبكة ها هي غسلناها. يلاه مسحت هذا ال potager هنايا، مسحته وغسلت هنا، ولكن الحامض جمعناه لقيناه طايح. صافي خذيه ماشي مشكل، خذيه صافي. هنا غسلت وانا باقي ليا هنا كامل عامر، باقينا كله عامر بالغبره، كله باقي عامر خصني نمسحو. والله خويا عملني مش سيقنا كلشي كيشقى، كلشي كيسيق. حيدنا بعدا شوية ديال الوسخ، حيدنا شوية ديال التراب، وطاح لينا الحامض في الارض. مع كاين واحد الشجرة ديال الحامض جمعناه صافي. هاي الشجرة ديال الحامض ها هي، لقينا الحامض طايح، هادشي اللي بقى فيها هادي. الحق حيدنا هذاك اللي طايح، هزيناه من الارض. دابا غادي نمشيو نتغداو لهيه عند دار عدوزي. دابا كتحط لينا الغدا زينب. ها انا نوال كتصاوب. ساليتي وري نوال، وري اش كتصاوبي. عاوناتني في الدار فاش كنا كنجمعوا في الكوزينة. دابا راه خدامه. جبدي نوال نشوفوا هذيك الخدمة ديالك اللي خدمتي. انتي يا لاله يا لاله يا لاله، تبارك الله، هادشي كله كترزتيه انتي بيدك. الغدا ديال العائلة، الوليدات. زوين باين فيه، زوين على مالو. الخضرة ضروري. واه زوين. الخضرة الا ما كانت خضرة ما كاين حتى حاجة. بنين مع تبارك الله. راه شحال ديال نقصي ديال شحال حطات تبارك الله، شحال حطات؟ خمسة العائلة تبارك الله، خمسة. واه الدراري ما شاء الله راه كاينين، العائلة مجموعة. واه ماشي عائلة كاملة، راه حنا راه قلال. تبارك الله. زين بجاه الجوع. ولكن راه غادي نتبعوا واحد السوق، حنا تابعينا هامو الفوطه، هامو الجاوي، هامو وسمعوا اللوسه راه سوسة اللوسه. انتم كتحرش ليا في راجلي. دابا غنقول لي زين، دابا حنا جينا عندكم باش تحرشي لنا الراجل ولا شنو؟ ايوا ملوي القهوة ديال الحليب ديال البقر هذه زوينة. لا زوين هذا، واش ديال القمح زوين على مالو ديال البلاد زوين. ايوا ها هما في الدار ليه خلاتهم كيلعبوا زوين. دابا غتعقديه، غتعقدي عظامو، عقديه رجليه باش يبقاو مجموعين حتى ما يتحليناش. ملي نحمروه عاد نحيدو هذا الخيط ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. دابا خليه يبات بحال كويس، خليه يبات. عارف راه غدانا صافي، غدانا مجموعين مع العائلة وليداتنا. شنو درتي هنا يا زينب؟ قشاوش كنصاو القلب والعنق. ديك la sauce اللي بقات تشرمليهم وديريهم معاهم. معاهم حتى الغدا، تلقيهم معاهم. ايوا صافي، ندخلوا معاهم ونخليهم. حنا طلقنا الدجاج، دابا بغينا نديرو الغدا بداز. درنا الدجاج. نحيدو هذا، ها كيغطي ديك الطاسه. الزيت الرومية، الزيت الرومية هنايا. ها البصله. شنو اخر كديري زينب؟ درنا الزيت البلدية والروميه. والدجاج وها البصله. البصله. ها الملحة. ايوا الملحة راه على حساب كل واحد واش هي. ها الملوين. ايوا كل واحد وشنو كيبغي، يبغي الماء، كاين اللي يبغي القياس، كاين الخرقوم. الخرقوم عرق. لا هذا ماشي العرق، الخرقوم الملوين هذا. الملوين. عاد غادي ديري الاخر دابا. هذا البزار. البوطه ما مجهداش. ها العرق. ها سكينجبير هو. بداز كيبغي العطريه، كيبغي التحمير. التحميره بصح، على سيما التحميره تكون مطحونه عليه السودانية. انا كنديرو كيف كنديرش التحميره، كيجي احمر وتيجي زوين. صح. هذيك اللي درنا راه مطحونه مشريه، هذه راه مطحونه على اليد. السودانية. السودانية هاي. شتيها. طحن باليد، اللي بغا يطحنها كيطحنها باليد، اللي بغا يشريها مطحونه كيشريها مطحونه. بصح. هذه مطيشه بالشلفه ديالها بكلشي ليها، كطيب كتشحر ما تبقاش هي باينة. شحال درتي من وحده تقريبا؟ وراه 5 هادو، 5 كبارين. هي القزبر والمعدنوس. ما ديري كاع المعدنوس، غير القزبر. ديري غير القزبر، طبعا ديري غير القزبر. هذا راه باداز، هذا راه ماشي كسكسو. ديال الذرة، طعام ديال الذرة هذا. الناس بزاف يعرفوا الذرة ما يعرفوش باداز. شنو كيقولوا باداز؟ والعرب تيقولوا باداز. كيبغي الشحمه، كيبغي الكرشه، كيبغي لحم الراس، وحتى الدجاج حتى هو راه كيجي مزيان. المهم الواحد الا ما لقاش يدير الدجاج عادي، ماشي مشكل. حتى الدجاج كيجي فيه زوين. راه باينة المرقه شوفي كي خاطره. كيبغي هو زيت العود. زيت العود بحال كالشحمه، بحال انا درت خيزو ها هو راه منقي. هادشي كنشوف، هادشي راه غير الربيع. هذا راه غير الربيع تا هو، هذا راه غير الربيع موجود. قزبر موجود في البلاد. الخضرة كلها مخلطه بالقزبر. خيزو تا هو نطلقوه بلا ما تمرقي. الماء طايب ليه، ديال المرقه راه طايب. شوفي واحد الزريعه. ماشي مشكل. صافي الدجاج ملي تشحر يشبع تشحيره بحال هكا غنحيدوه، يتقلى مزيان نحيدوه. والخضره نهبطوها لتحت. ديري الدجاج من الفوق باش ما يهراش. نخليوه حتى نبغيو نرميو القرعة ونرميوه من الفوق باش ما يتساش ويبقى شارب ديك الشرموله ديالو. هكا صافي. دابا ما ديريش اللفت. اللفت ما غديريش. دابا طحنا البصله والثومه والدجاج. بصله الثومه والدجاج. درتي بصله وحده. بصله وحده. وراس ديال الثومه. طرية ثاني. ها هو الخرقوم مطحون. خرقوم عرق. وسكاره. يلا شنو درتي؟ البزار. خرقوم وها البزار. السكنجبير. ايوا لاش غادي نديرو هذا سكنجبير، ضروري سكنجبير. شوية السمن الا عندك. هاوي انا شنو اخر ثاني؟ لا كاين السمن كاين. صافي كاين السمن غنديرو. صافي شنو اخر؟ شنو هذاك غادي دير الحامض؟ هذا راه الدجاج شرملاتو البارح بالليل. ودابا حنا طلقنا ليه عطريته ونديرو عليه الزيتون. زدتي العطريه، زدتي غير شوية ديال البزار وسكينجبير والخرقوم عرق. السمن باقي ما زدتيه، تنجيبو دابا. يلا صافي. ها انت المطيشه اللي قطعنا قبيلة ها الشاكي ولات. دابا شحال مزيان راه تشحر حتى هو، ماشي يقول واحد راه الطعام ما تيتشحرش ولا شي حاجة، كلشي على القلي. ماشي تشحري بحال هكا. دابا صافي شحرنا الدجاج ردينا كيطيب. بداز هو كي وداك اللفت ما غاديش ترميه دابا؟ لا غنرميه حتى هو. غترميه؟ غنرميه دابا. الزيت البلدية، نديرو شوية الزيت البلدية. ودرت الدجاج على الصدر ديالو ودارت غير واحد شوية ديال الكبده. قالت لي دابا نقول لك علاش درتها. هذيك الكبده ملي طيب غتحكيها في المرقه. حيت درتي غير وحده والاخرين خليتيهم. اليوم هذوك غنقطعوهم ونخضروا بهم مع الزيتون. بسم الله. دابا درت زيت العود، ودابا هذه زيت العادية اللي كيطيبوا بها الناس. زيت النباتية. ها السمنجه شفتوا فاطمة. جيبي لي البارتي ديالك من الصح. بسم الله. السمن. صافي غادي تخليه، ما غتزيدي لا مال حتى شي حاجة دابا صافي. لا خليه تيطبخ واحد شوية. غادي ديري طحين ديال الذرة. طحين ديال الذرة كنقولوا ليه حنا بداش، شنو كيقولوا بداش ما عرفت يقولوا ليه بحال قلع السراغنه هنا كيقولوا ليه بوتل، الشلوح كيقولوا ليه بداس، وحنا كنقولوا ليه الذرة بحال الغرب ونواحي اخرى كيقولوا ليه الذرة. الذرة. بسم الله. حتى حنا كنقولوا ليه الذرة. نتوما. بسم الله. كديري الماء. دابا انت ما غاديش تقولي لهم القياس شحال ديال الماء خاصهم يديروا ولا العبار في يديهم. كنبغي غير الحكام. انا كتعجبني فيه. كنبغي الدليك. دابا تفرج نوال في الفيديو. كديري لا زيت لا والو، غير الماء كتبقاي تحطيه حتى الاخر. حتى ندوزو عليه الماء بحال هكا وندلكوه بالحكام. كيبغي يديك بالكف. كيف التعاويده ديالو، كيف بحال هكا في اول مرة. شحال من تفويره فيه؟ وراه من الاحسن ندير ليه واحد ثلاثة باش يطيب مزيان. هذا راه الذرة داك الصفر. كاين ثاني واحد الذرة اخر بيض. هذا البلدي يمكن. هذا راه الرومي. الرومي هذا؟ البلدي هو البيض. بصح. البلدي هو البيض. كيصحاب لي واش هذا هو البلدي. كيبغي مرة كل شوية تزيدي الماء، ماشي تزيدي مرة واحدة وتوحلي فيه. لا كيبغي بحال كديري وتحكي بحال درك. هذا بركة عليه صافي بركة. شوية الزيت ونعمرو. شوية الزيت نحيدوه نزيدو الاخر. باش غادي يعرفوه الناس راه بركة عليه من الماء. باش غيعرفوه. انت كتشوي فيه، شوفي كي كيولي. بحال كاع اللي ما عرفش راه يدير فيه كاس تاع الماء في الاول بحال قد هذا. عمري كاس وخويه فيه وديه تقريبا. هذا كيلو ياك؟ هذا كيلو كيلو لا ربع. هذا بحال اللي غا جوج الناس ولا راه يديروا غا نص كيلو ولا قل من نص كيلو. والله كيدير قصريه كيتزاد. هو كيتزاد تبارك الله. وراه صحي المصارن زوين. اي راه زين حتى لفقر الدم. دقيتي الكحوله زين جيت لقيتك داكاه، كل ما كنتي داكاه كون صورتو معاك. دقيت شكرا على الزينات. شوية الماء. كيبقى يتسلك صافي. دابا غادي ديري الزيت، زيت العود. خويا فاطمة تزيد تزيد بركة بركة مده بحال معلقه هكايا، معلقه اللي معلقه كبيرة، معلقه اللي كناكلو بها بحال هذه. ديري بها جوجات. صافي هو التعجن مزيان. صافي دابا نعمروه تدلك. ها هو تدلك. زي بيديك زين باش يشوفوا كيفاش داير. ها هو دابا تبقاي تحلي بحال هكا، كانت شي برقوقه فيه تبرقق ولا شي حاجة كتبقاي ديري ليه هك، ما كتغربليه ما والو. والو تحكيه غير بيديك بحال هكا وديري كسكاس هكا وتعمري. حيدي قرعه الزيت وحطي لي الكسكاس على ودي هنا. كده فاطمة حطي. صافي دابا غادي نديرو في الكسكاس باش نديرو في البرمة. البرمة راه حيدات منها الدجاج، راه مرقات وحيدات الدجاج. شوفوا كيفاش كدير بيديها، كتقاد لك فيه وكتدير بصبعانه. لقيتي شي برقوقه بيديك تحليها هكا. ها المرقه هي راه طبخات صافي، غادي دير دابا الكسكاس فوق البرمة. نحيدو بعدا دابا نعاودو. التفويره راه طلعات، هانتوما راه طالعه مزيان. الربيع غادي دير كرعه حمراء، فلفله حارة ما كاينش فاطمة، كاينه ديك السودانية. ماشي مشكل. ما غاديش ديرها حارة. نديرها بوحدها. دابا عاد غادي دابا ردات الدجاج. دارت الدجاج غطا. غطي. ومني كان الكسكاس كيفور غطيتي ياك بداز. ما قلناش لهم قبيلة. الماء هزي عندك الطبسيل من ناحية. ما بغيتيش صافي، يلا صافي صافي لا. نبردوه باش ندلكوه. بداز كاع طار في الطبلة. ايوا ضروري، راه هو حيت هو شوية شي بحال سميده واقف. ماشي سميده واقف هو. بسم الله. اللي تعجني لك راه سخون. راه كيتزاد تبارك الله. كيتزاد، مازال غيتزاد. حنا درنا هادشي طبيعي، ما درناش شي حاجة اللي عادي. داكشي درنا ماشي مثلنا ياك، عادي مباشرة. داكشي اللي كاين درناه. كاين اللي بغا يديرو غير بالشحمه اللي عنده. البلاد اللي عندك اللفته، عندك اللفت المفتوح، عندك القرعة، عندك اللي عندك راه ديريه فيه. المهم هو راه اللي عرف اللي يصايب بحال هكا ويدلكو مزيان ويديروا الزيت البلدية، وملي يسقيه يدير الزيت البلدية كيجيو زوين، يجيو واعر. كيبغيو عاد ليك بالكف، عاد ليك والطياب. شوف كيفاش كدلك فيه، راه كدلك فيه بيديها مزيان. بحال اللي جوج الناس راه يديروا قل من 6 كيلو، يديروا نص كيلو. كولي الزيت البلدية، كاين لا فرماج لا والو هنايا. ملحة ملحة، غتزيدي الزيت. ملحة راه على حسب كل واحد الذوق ديالو. نديروها مرة وحده. دابا غادي ديري في الكسكاس، واخا كيكون مكور هكاك راه ماشي مشكل يمكن ياك، راه يتحك. كيبقى يتحك بالصبعان دابا التفويره الثانية. اييه الثانية. ايوا الاخرى راه غيفور عليها الدري ثاني الزيت. كتبقاي تزيدي الزيت البلدية؟ لا كل تصوير الاخر غندير. المرة الاولى درنا شوية. باش ما نديروش حتى الاخر. هز وكتحط في الكسكاس. تبارك الله راه ولات. هو مع طحين كيطير. غتحيدي الدجاج والمرقه مازال خصها شوية ديال. لا بلاتي شوية. باينة فيه زوين. واش بديري في الطبسيل؟ بتوري غير مرقه يمكن. لا بتحيديه. حيد الدجاج بعد. تحيدو صافي. بغا تحيدو ديك المرقه غادي ديري فيها الكبده وديري فيها العنق والقنصه والقلب صافي ويطيبوا. ندوقوها نشوفوها خاصها شي حاجة راه غنزيدوها، ما خاصهاش الصلاة عندي. دابا ما تزيدي والو. دابا ما نزيد حتى حاجة سوا، لا خاصها شي حاجة سكينجبير ولا الملحة ما تزادش. السمن ما يتزادش. الحامض ما درتيش المصير حيت درنا الحامض البلدي شوية كيكون الجهد ياك. لان كنهضروا من داك المصير عاد كيملح. صافي دابا غتردي الاخرى غنزيدو نبخروها ونسقيو عليها. قران يلاه كتصاوب فينا والي تشهاو. يلاه جا من الجنانات. تشهاو يلاه غادي يديروه بوحدو في الكوكوط ياك. نطيبو عاد نخلطو مع المرقه. تزيد واحد شوية ديال المرقه ديال ما فيش الدهون ياك. غتهزي واحد شوية المرقه من البرمة وتزيدي تزيدي في الكوكوط وتسدي عليها. وديك نخلطوه مع المرقه ونسديو عليها. صافي دابا غترشي بالماء. نرشوه بالماء ونديرو به الزيت وشوية الملحة. الصلاة على النبي. الملحة درناها قليله، دابا نديرو غير الزيت البلدية في الاخر. الصلاة على النبي ونبخروه ونسقيوه. صافي راه طايب. كاين اللي كيدير يمكن جوج شفيرات لا ولا ثلاثة. ثلاثة احسن. ثلاثة احسن. كاين اللي يدير جوج كيدير. شنو دابا كتزيدي في الماء بشوية بشوية. كي جاك بعدا هاد الضرا دابا ليا بحال مزيان مزيان. وما اللي مزيان ديري في الكسكاس وخليه وخنيت. كاين اللي يدير بحال هكا ثلاث مرات. راه ما مبرققش بان ليا راه مفرك على بعضياتهم. من الزيت واخا تاكلي منها وتكوي بحال هكا وديرها في الطعام ما كيلصقش فيها الوسخ. بصح الزيت البلدية ما كيلصقش فيها الوسخ. ممنوع. الملحة راه درناها قليله. دابا تعاودي شوية الزيت. الزيت البلدية دابا وملي نسكي انا والو زوين زوين زوين. وراه معنا الحادقه الطيابه ديال زينب. دابا غتزيدي يمكن شوية الماء. هنا انا درت شوية ديال البلول ياك. مرقه وشوية الملحة وشوية البزار. لا ما درتيش. دابا نوض انا. ديرها نوال. ديري شوية البزار وشوية ديال هاد صافي. دابا ديال الاخر اللي بقات صافي. ديال الاخر دابا غادي ديرو في الكسكاس ودير في البرمة ويتبخر ونسكيو صافي. هو طاب وكتسكي فيه دابا. نسكيو بداس. الشلوح يقولوا بداس والعرب كيقولوا بوتل. جهة الشمال والغرب الدار البيضاء وداكشي كيقولوا ليه الدرا. الدرا. خليتي البرمة فوق فوق الفورنو. فوق الفورنو. باقي فاطمة. فاطمة حيدي ديك البرمة من فوق. حيديها وديري فوق. باقا كتسكي فيه. قران هذاك ياك. درتيه ولتي. انا كاع ما غنديرو في الاول ملي جابو نسيناه. هو كان في الجنان. كان شايط في الدار ملي جا رحنا درناه. المرقه راه خاطره. حتى زين تشدت القصريه. يعطيك الصحة باينة فيه زوين. دابا كتجمعي الجناب بالمعلقه. قريبه بشوية الزيت البلدية. ودرتي غديري فلفله حارة ما درتيهاش؟ هي دايرة بوحدها حيت الدراري ما تيبغيوهاش لينا. باش نشوف ديك القصريه الاخرى زينب. ها هي بلاتي. ها هي القصريه الاخرى جمعاتها بالمعلقه من الجناب خلاص. نعاودوها نقادوها هنا ندوزو عليها شوية الزيت. الله يعطيك الصحة. ديري الزيت، زيت العود. لا صافي هذه حيديها لي. الدجاجة الحادقه هذا. حمرتيه في الفران؟ حمرت هنا بالسمن ودرنا به، درنا في الفران.